إن الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء. صدق الله العظيم. أيها الإخوة البررة، أيها المجاهدون، أيها المسلمون في كل مكان، يا أهل فلسطين ويا أهل إسلام في كل مكان وفي كل مملكة، كما تعلمون أن اليوم أهل فلسطين وحماس ومجاهدو فلسطين كلهم هجموا على إسرائيل، عدو الله وعدو المسلمين. والله سبحانه وتعالى يقول: لن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. وكما تعلمون أن اليوم أمريكا وأعوانهم كلهم أعلنوا، وكل مملكة منهم أعلنت في هذا المجال أنهم يقيمون، ومع ذلك قاموا معهم في كل حين وآن. فالآن هم يقيمون مع إسرائيل، مع عدو الله، مع أعداء الله وأعداء المسلمين وأعداء الإسلام وأعداء فلسطين وأعداء بيت الله الأقصى. وأهل فلسطين إنهم هجموا على هؤلاء، على إسرائيل. ليس معنى أنهم أخذوا منهم أمكنتهم، بل أنهم أخلصوا منهم مكانهم وأراضيهم. وإن إسرائيل قبضوا على هذه الأرض الميمونة وهذه الأرض المقدسة. فيا طوفان الأقصى، نحن معكم في كل حين وآن إن شاء الله. نحن ندعو لكم، وكلنا أهل باكستان والمسلمون إن شاء الله معكم. أنتم أولياء الله، والله سبحانه وتعالى يقول: الله ولي المؤمنين، الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور. فنحن والله منذ ولادتنا نحن نسمع أن إسرائيل هجم على فلان الأرض، على فلان وفلان في أرض المقدسة فلسطين. والآن إن شاء الله أنتم وكلنا معكم، والله سبحانه وتعالى معكم إن شاء الله. نحن معكم قلبا وقالبا إن شاء الله. عليكم ويا أهل العرب ويا أهل المسلمون، يا أهل الإسلام، يا مملكات الإسلامية في كل مكان، عليكم أن تؤدوا حق الإيمان وحق حب الرسول صلى الله عليه وسلم. فعليكم أن تقيموا مع هؤلاء الضعفة الذين ليس معهم إلا الله، ليس معهم إلا إيمان به، ليس معهم إلا إيمان بالرسول صلى الله عليه وسلم. فعليكم يا أمة محمد، يا أمة محمد الذي في أسمائهم نبي الملحمة، نبي السيف. فأنتم عليكم أن تقيموا مع هؤلاء الفلسطين وأهل فلسطين، مع المسلمين، مع هؤلاء الضعفاء.
وإن شاء الله تعالى سيفتح إن شاء الله الآن أرض فلسطين الميمونة المقدسة من هؤلاء النجسة الكفرة الفجرة. فعليكم الدعاء، وعليكم التعاون المالي، التعاون الأنفسي، معنى أنكم جاهدوا بأموالكم وأنفسكم، كما قال تعالى: هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. جزاكم الله خيرا أحسن الجزاء، والله سبحانه وتعالى معكم. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم أيد جنود المسلمين، اللهم أيد عساكر المسلمين في كل مكان وفي فلسطين. اللهم أهزم الكفرة والمنافقين وإسرائيل وأعوانهم ومن حذا حذوهم. اللهم أهلكهم عددا واقتلهم بددا ولا تبق منهم أحدا. اللهم أنزل عليهم بأسك الذي لا ترده عن القوم المجرمين. اللهم أهلكهم كما أهلكت عاد وثمود، وأغرقهم كما أغرقت فرعون وقومه، وأهلكهم كما أهلكت عاد وثمود، وأحرقهم كما أحرقت قوم شعيب. اللهم أرنا فيهم عجائب قدرتك، اللهم أرنا فيهم عجائب قدرتك. اللهم أنزل بهم بأسك الذي لا ترده عن القوم المجرمين. اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر، اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر. فأيها المسلمون، عليكم في هذا الوقت، وهذا وقت وهذا زمان، ليس عليكم، لا تنتظرون لزمان آخر، ولا تنتظرون لوقت آخر، ولا تنتظرون لعصر آخر، بس هذا وقت، هذا زمان. عليكم أن تنصروا الله، إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.